من قيمة روحي حتى يجي نهار نلحق نلقى روحي فاشلة، صح نلقى روحي ما نقدر ندير والو، صح تلمو جلدت روحي بزاف وقلبت روحي بزاف، نلقى روحي فاشلة ما نقدر ندير والو، ما هي حتى حاجة حابة تصلح لي. بصح كي نقول معليش غلطت عادي، انا بعد نرتاح moralement هكا، نرتاح عادي وننساو كلش، فهمتوا؟ ثالث حاجة تقبلي روحك وشخصيتك وشكلك وكل حاجة فيك، تقبلوا رواحكم البنات، ما تقوليش انا بشعة، انا مش مليحة، انا في الحب في وجهي، انا هكا، انا سمينة، انا رقيقة. non، نتقبل روحي كيما راني انا هكا الحمد لله، الحاجة هذيك نتقبلها ونزيد نحبها. انا شعري مش مليح، اوه تشبيني خارج عليا. انا زعما يجي واحد يقول لي انت سمينة سمينة، الله نضرب غير الهبرة. المهم من نقش روحي عادي سمينة normal. الحاجة هذيك اللي فيا نزيد نخليها تكون مليحة، خلاص نتهلا في روحي، نلبس، نماكي، نزيد من شوفوا نعدل روحي من برا ومن داخل. انا من داخل نكون مرتاحة خلاص مع روحي، ومن برا ثاني نبان مليحة، باه انا بعد يطلع لي ال moral كي نحكم المراية نشوف فيها يطلع لي ال moral، فهمتوا؟ خامس حاجة ما نخليش هدرة الناس تاثر فيا. وحده قالت لي انتيا ما كيش مليحة، ولا انتيا فيك défaut، ولا انتيا هكا، انا ما نسمع لهاش، ما نطيحش ال moral على جالها. والله انا حابة نلحق الحاجة، وحابة ندير الحاجة هذيك باصرار، ونشوف روحي لاحقة الحاجة هذيك. وكي نشوف الواحد نحكي لواحد والله شغل يستنقصني، انتيا تقدري ديري هكاك، شغل ما يستنقصني صح، والناس كامل يستنقصوني. انا ما نحطش روحي، نحط روحي نقدر نلحق لها، مادام انا شتها واصريت عليها وحابة نلحق لها نلحق لها، ما نسمع حتى واحد وما نسمع بحتى واحد، فهمتوا؟ ما تسمعوا بحتى واحد. عيشوا حياتكم، حبوا رواحكم، حبوا انفسكم، تهلاي في روحك. الحب اللي تستنيه من عند الاخر، ولا من عند الراجل، ولا من عند هذيك، ولا من عند هذيك، يا الله لا جا ما عندك ما ديري به. حبي انتيا روحك، حبي انتيا روحك، والله العظيم كي تحبي انتيا روحك، كي تدخلي لاي علاقة ما تدخليش الطرف هذاك ضعيف اللي يحوس على الحنان. اني ما تعمقتش في الفيديو بزاف، ان شاء الله الخطرة الجاية لا حبيتوني نزيد نتعمق ونزيد نهضر لكم على حب الذات، ونزيد ندير لكم الجزء الثاني والجزء الثالث. المهم نولي نهضر لكم ثاني في مواضيع اخرى. قولوا لي، اكتبوا لي المواضيع اللي حابين نقولها لكم كامل، كتبوها في اسفل الفيديو، اكيد انا نجاوب على المواضيع. وزيد واش راح ندير الايامات هذو، شتو الاسئلة البنات اللي مالفين تسقسيوه، اني نولي ندير لكم فيديو.